ايوا اختي، اليوم تلقونا رجال البلاد باش نبارطاجيو اختي معكم هاد البسطيله. المهم غنشارك معكم الجزء الاول لحقاش الفيديو طويل بزاف، غنحطو لكم على 3 étapes ان شاء الله. L'étape الاولى البنات، اول حاجة كناخذوا البصله ديالنا، نصف الكمية ناخذوها البصله الحمراء والنصف الاخر البصله البيضاء ولا العادية كيف ما كتشوفوا. علاش البصله الحمراء البنات؟ حيت كتبنن الدغميره مزيان. المهم كيف ما كتشوفوا معايا درت خير الله ديال البصله باش كتجينا دغميره وافيه. صافي، كناشيها في واحد ال hachoir ولا اي اله عندكم ولا. ومن بعد كناخذ الدجاج ديالنا، بطبيعة الحال مغسول منقي مزيان ومقطر مزيان من الماء، وكنبداو نزيدو في التوابل. كيف ما شفتوا كنضيف التوابل، ومن بعد كنزيد الضامه ديال البنه ديال الزعفران والضامه ديال البنه الدجاج. بالنسبة للضامه ديال الزعفران تعوضوها بالزعفران شعره الا كان عندكم. غادي تقولوا لي ماشي صحيين وهذا، راه كنديروها مرة في العاد وانتم عندكم اختيار طبيعة الحال. صافي، كنشرملو هاد الدجاج ديالنا وكنخليوه يبات في هذيك التشرميله هذيك ديالو ليلة كامله، ولا كنت غديري في العشية صايبيه في الصباح. Voilà، وكنشحروه على عافية تكون شوية مجهده، وكنبداو نقلبوا في هذاك الدجاج هذاك وما كنضيفوش الزيت. عندكم تضيفوا الزيت من الاول، علاش؟ باش نخليو هذاك الدجاج يتشرب لينا العطريه مزيان مزيان. هذا هو السر باش كيجي داك الدجاج بنين. الجزء الثاني في الفيديو مقبل.